السلام عليكم. في الفيديو اللي فات اتكلمنا مع بعض عن ازاي افتح صينيه معقمه بدون ما اقف في الحاجه اللي جوه. طيب النهارده بقى هنتعلم مع بعض ان شاء الله ازاي ارص الالات بتاعتي على الترابيزه، وازاي اناول الاله للجراح، وازاي اقف على الترابيزه بتاع العمليات بشكل عام. طيب في الاول بس كده رص الالات على الترابيزه مدارس وبيختلف من مكان لمكان ومن شخص لشخص، بس انا النهارده اقول لك على طريقتين بساط خالص هيسهلوا عليك الدنيا قوي في الاول. طيب اتفقنا ان انا عندي ترابيزه تمساح وترابيزه عربيه، خلاص انا بالفعل فتحت وتعقمت فرشت كل حاجه وابدا اشتغل. طيب انا عندي ايه الصينيه دي، ولكن دلوقتي انا مثلا فاتح هنا اهو الحاجه بتاعتي معقمه بالشكل ده، انا فاتح اهو والفيلد عندي معقم بالكامل. انا مش هاخد الصينيه معايا هنا، انا هاخد الالات اللي انا هحتاجها فقط هنا. قلنا بنحط هنا الالات اللي انا بحتاجها فقط. هنا بحط حاجات زي مثلا الصينيه اللي مش محتاجها، زي مثلا الشاشه الفوط اللي لسه هحتاجه، زي الخيوط. هنا بخلي الحاجه لسه هبدا فيها الفيلد بتاعي. طيب اول طريقه عندنا من الراس بنجيب فوطه عاديه خالص ببرمها بالشكل ده كده اهو. دي اول طريقه ببرمها، يعني الكاميرا بس قرب مني كده، تعالى قرب مني، رمضان قرب مني. دي اهو الفوطه اهي بحطها بالمنظر ده، ببرمها بالمنظر ده وبرص عليها الاتي، ودي بتلم لي الترابيزه بتاعتي. طيب ازاي؟ لو عايز بس تعرف ان اخر مورد اشتغل بالصينيه بتاعتك مورد محترم في شغله ولا لا، لو لقيته عامل الات بالشكل ده اعرف ان هو مورد كويس، اللي هو قفل الاته. في ناس بتشتغل وبترمي الات زي ما هي وخلاص. دي انا ناس صراحه ما بحبش الاشخاص اللي بتشتغل كده وخلاص. لا، خليك كويس في شغلك من الاخر، يعني من الاول للاخر. طيب انا هفتح معايا اهو خلاص. ببص الات ازاي؟ موضوع اصل بالظبط دي كده كل الات اهي. ما ينفعش تحط المنظر ده لعبك على الفاضي وانا كده مش مثبت حاجه. طيب مبدئيا بس كده اساسيات الرص، اساسيات المناوله. قبل ما ابص افهمك بس كام تريكايه كده. دي الاله بتاعتي اهي خلاص. انا اللي هناول، انا الفيرست اسيست او السكند اسيست او الثيرد اسيست، ايا كان انا موقفي ايه في العمليه. الجراح ايده اللي هتمسك الاله. اذا ما ينفعش اناول الجراح الاله كده. لو خدها وهو متعصب والجرح وحش او العمليه يعني دخلت ليه كومبليكيشن قوي وتعصب مثلا ورماها على الارض، هو عنده حق. ما ينفعش اناول الاله بالمنظر ده، لا انا بناولها كده. ليه؟ لان هو اللي هيمسك. طب هو لما يجي يدهاني هيدهاني كده؟ لا، هيديها لك كده. ليه؟ لان الجراح عارف ان انت اللي هتمسك في صوابعك اللي هتخش جوه الاله. يبقى انت لما تيجي تناول الاله بناولها كده خلاص. ولما اجي اخدها وهي كده عشان انا اللي همسك. تمام كده؟ دي اول خطوه خالص في المناوله اهو. انا دلوقتي واقف على الترابيزه وهناول اهو. اتفضل هناول، اتفضل يا دكتور هات تاني كده. انا هناول الاله او اخدها تاني خلاص كده. اللي هياخد مني لازم صوابعه تبقى اتجاه الفتحتين دول. طيب دي اول حاجه لازم تكون عارف. طيب تاني حاجه، احنا بنرص الالات بتاعتنا اولويه. اكثر الات مستخدمه دايما قريبه مني، والالات اللي ممكن مش هحتاجها دلوقتي تبقى في الجنب البعيد عني، عشان خاطر القريب مني ده انا فين عارف انا يعني بالادميه لما تيجي تعرف ان الاله دي انا يعني هستخدمها بكثره في العمليه. كالتالي بقى يا سيدي بص معايا. انا دلوقتي هبدا مثلا ارص هنا كده الارتر بتاعي، فدور كده على الارتر اهي اهو. تيجي الارتر اهي هبدا ارصها معايا. ارصها ازاي؟ ارصها كده، واحد خلاص، اتنين عليها، تلاته عليها. دي اول رصه اهو الارتر بتاعتي. طيب في ارتر تاني عندي عندي مثلا ارتر تاني اهوت هرص عليه مش كده كده. طيب بعد كده هبدا ارص مثلا الكواخر. فين الكواخر بتاعتي؟ ادي الكواخر اهي، ادي الكوخر اهوت خلاص ماشي. وادي الكوخر تاني معاه اهوت. هلم لك كل الاسئلات دي على الفوطه دي دلوقتي. ادي الكوخر تاني اهوت، وادي كوخر تالت يا سيدي اهو في ايدينا اهوت. هبدا ارص عليه كده. طيب انا مثلا هرص الاليسات. تعالى ادي الاليس بتاعه، وادي اليس تاني اهو، وادي اليس تالت اهو بالمنظر ده كده اهو. طيب هبدا دلوقتي ان انا ارص معايا الاله اللي بعد كده. يعني مثلا الباكوك اهو، الباكوك اهو. بصيت معايا الباكوك اهو.
دي كده الالات الاساسيه اللي انا هحتاجها. طيب انا بالمنظر ده لميت معظم الالات. طيب دايما بنخلي على الايدج بتاعه الترابيزه الحاجات زي التوز والنون توز. يعني مثلا زي كده التوز ده اهو بخليه دايما كده على الايدج بتاع الترابيزه. ده مثلا مش عارف نون توز برضه بخليه على الايدج بتاع الترابيزه وهكذا. طيب التاول ده اصلا انت هتستخدمه على الفرش عشان مثلا تثبت ايدك ترمي تمسك فيه فوطه وهكذا. ده كده اول اله هتاخدها على طول. دايما صلاح المشرط بخليها على الايدج دايما قريب مني، يد المشرط اهو والسلاح بتاعها دايما برصها هنا كده عشان اسحبها، او ممكن احطها هنا كده على الفوطه وابدا اسحبها واناولها او اخليها جنبي هنا كده. طيب النيدلات لو مفيش مساحه عندك هنا تحطها كده مفيش مشكله، حطها على الايدج برضه مفيش مشكله. طيب دي كانت اول طريقه، ولو دي اخداك ركز في الطريقه الثانيه. طيب حاجه بس حبيت اقولها لك، دايما بنخلي الاله وشها ناحيتي وشها اتجاهي. ليه؟ هتسهل عليا المناوله. لما اخدها كده بص الفتحه بتاع الصوابع هي اللي رايحه للجراح، انما لو خليتها كده هضطر اخدها كده واقعد اقلبها في ايدي عشان اديها للجراح. يبقى انا سهل عليا وسهل على الجراح بتاعي وخليني سريع على الترابيزه. دايما خليك سريع على الترابيزه. خلاص اهو دايما الاله وشها ناحيه التمريض عشان اسحبها كده واغير اتجاه ايدي كده. اتفضل يا دكتور، او اتفضل يا اسيست وهكذا. يبقى قلنا كده خطين مهمين. الجراح هيمسك اله اديله الاله كده. الجراح عايز ياخد الاله بسرعه هخلي الاله وشها ناحيه التمريض وشها ناحيتي. دي كانت اول طريقه واتفقنا ان احنا بنرص الالات بالشكل ده. طيب تاني طريقه ودي بقى اللي انا شخصيا بستخدمها هوريها لك ويا رب تعجبك. احنا بنفس الطريقه انا هرص كده الارتري بتاعي بالمنظر ده، جنبيه هرص الكوفر، جنبيه هرص الاليسات، جنبيه هرص مثلا الباكوكس. دي مش محتاجه معايا خليها هناك، انا مش هستخدم فوط انا كمصطفى مثلا يعني. خلاص هعمل ايه يا سيدي؟ بخلي النيدل هنا كده على الايدج الثاني زي ما قلنا، وبخلي التوز والنون توز على الايدج زي ما قلنا. مقصاتنا وحاجتنا دايما الحاجات اللي انا عارفها ممكن استخدامها قليل مش كتير قوي بخليها على الحروف، واللي استخدمه كتير في النص قدامي. دايما ببدا ارتري كوخر اليس باكوك او العكس براحتك. المشهر ويصلحه هنا. انت معايا الموسكيتو مثلا هوسعه مكانه على الترابيزه واحطه معايا كده. طب الرايت انجل انا ممكن يكون مش محتاج احطه على الترابيزه الناحيه الثانيه، طب محتاجه افضله مساحه، لازم افضله مساحه على الترابيزه بالمنظر ده. انت معايا؟ مثلا ده كوخر هنا مثلا اهو، ده ارتري مثلا هنا اهو. كده انا رصيت الاتي كلها، كده انا رصيت كل الترابيزه كل الصينيه اللي معايا. السؤال بقى، هل انا في كل العمليات لازم اطلع كل الالات؟ لا. مع الوقت هتلاقي نفسك عارف مثلا ان العمليه دي عايزه 4 ارتري وانت معاك مثلا 6 ارتري، تحط الباقي في الناحيه الثانيه. انت بس في الاول هتلاقي نفسك بترص كل حاجه عشان هتحس ان انت عايز كل حاجه. مع الوقت صدقني هتلاقي نفسك يعني بترص هنا اللي انت محتاجه فقط مش اكتر. ده كده شغل ترابيزتي انا كممرض اهو، انا عامل دي لنفسي. مثلا ممكن تكون معظم التمريض بيعمل كده او بيعمل حته الفوطه. استخدم الطريقه اللي تعجبك، اعمل الطريقه اللي تعجبك. دي كده لو جراحه ممكن يكون عندك حاله عظام وعندك حاله كذا وعندك حاله كذا، هتوصل بيك ليفل بتفتح الات على ترولي في العمليات. ترولي الات مثلا معاك مثلا 4 5 علب صواني ولا حاجه، عمليه كبيره كومب فراكشن ولا حاجه، بتفتح على ترولي. اتعود دايما تسهل على نفسك. قلنا الاساسيات. الكادر الجدي بقى، الكادر الجدي انا واقف اهو جنب الجراح، الف ب واقف على الترابيزه. اياك تدي ظهرك للجراح او للاسيست او للعمليه. اياك. من 3 سنين وانا لسه في اول عمليه ليا وفاكرها حتى الان وهفضل فاكرها لحد ما اقابل وجه كريم. دخلت اتعاقبت جنب احد افضل تمريض العمليات في بلدي في محافظتي انا، وانا واقف جنبه كنت فرحان جدا اول ما اتعاقب في حياتي. فرحت مديله ظهري وكنت ببص لقيته فرحان، كان لابس جوانت معقم. خبطنا على ظهري وقفل جوانت وراح اتعقم تاني. هو تقيل قوي في المهنه. قال لي الخبطه اللي انا خبطتها لك دي هتفضل طول عمرك مهما حصل. اوعى تدي حتى لو معقم، اوعى تدي ظهرك للجراح وللفلت. اوعى عينك تسرح عن الجرح.
الجراح ممكن يختبرك وياخد شاشه ويرميها بره الاوضه، بره مثلا الفلت تحت رجليه، ويجي اخر عمليه يسالك انت معاك كام شاشه؟ انت داخل بخمسه، باربعه ناقص واحده، هيوديك في مصيبه. هو طبعا مش هيأذيك، هو عايز يختبرك. تركيزك دايما ايدك الشمال قريبه من هنا، وايدك اليمين بتاسست، وعينك على الجرح، وبقف دايما كده جنب الاسيست، فيرست اسيست ولا سكند اسيست، والجراح شغال، او انا الفيرست اسيست والترابيزه في نفس الوقت والجراح شغال، بجيب الاله وارجعها في نفس مكانها. ما تعملش لخمه مثلا في نص العمليه. لو جيت بصيت على ترابيزتك تلاقي فيها لخمه، تلاقي قرط داخل على الكوخه والاليس داخل مش عارف على الموسكيتو. لا، انت رص الحاجه في مكانها اهو. خدت الكوخه استخدمته، هرجعه احطه في مكانه. بص بقى، عشان ايدك ما تقعدش تلخبطك وانت شغال، اتعود دايما الاقرب هو الاسهل. احفظ الجمله دي عليك، الاقرب هو الاسهل. يعني ما ينفعش مثلا ايدي ماسك حاجه هنا واقوم جاي ماسك بالشمال واروح باليمين عشان انا ايمن. لا، انسى حته ايمن واشول دي خالص، انساها. انا ايدي سبورت باليمين، الشمال الاقرب، الشمال اللي تجيب. تاني، انا دايما هتقابلك الحته دي يمكن مثلا بتاع كام شهر في بدايتك، هتلاقي نفسك تايه قوي ما بين انت بتظبط ايدك اليمين والشمال. حتى الجراحين النواب برضه عندهم الغلطه دي، دايما ايدك اللي بتساعد هي ثابته، القريب اللي يجيب. ما ينفعش مثلا ماسك حاجه بايدي، مثلا جراح مثلا ماسك فيزلز، ماسك ارتر عايز يربطه، وانت مجهز خيط ربط عشان يربط خلاص، وعايز تجيبه للجراح، وقال لي بس امسك معايا وهات لي الخيط. ما ينفعش ابقى ماسك باليمين وعشان انا بس ايمن اقوم جاي مبدل ماسك بالشمال ورايح عن كده. بص عملت ازاي؟ كتفت نفسي ازاي؟ مش عارف اتحرك الترابيزه. دايما الاقرب اسهل. في ايدي الشمال، ايدي اليمين ماسكه الحاجه، الشمال تجيب. اتفضل. ولما اجي اناول الاله قلنا بناولها كده، مش هناول كده. الجراح هيمسك، انا اسست، انا ما بمسكش مشرط، هو اللي هيشتغل، هو اللي هيمسك الاله. ده كان ببساطه فيديو النهارده، حاولت قدر المستطاع افهمك ازاي اقف على الترابيزه، ازاي اناول اله، ازاي ارص ترابيزتي. وعايز نصيحتي ابدا بالرصه دي لحد ما توصل لليفل ان انت خلاص بترص كل حاجه على الفوط. زي ما قلنا، لو انت لاحظت في اول الفيديو الفوطه ما خدتش كل الالات، اتبقى حوالي 5-6 الات. ليه؟ لان انا حطيت كل الات مره واحده. لا، انت مع الوقت مثلا عندك زي ده، انت عارف الزياده دي اخرها محتاجه 4 ارتل مثلا، 2 كوخه 3 كوخه مثلا، باكل او 2 باكل مثلا، هكذا يعني مش مقصودش لعدد معين، لكن اقصد ان انت مع الوقت تعرف ان العمليه الفلانيه من كتر لو انت اشتغلتها، طبعا حسب كل عمليه حسب حالتها، كومبليكيتد ولا الدنيا بسيطه سيمبل ماشيه معاك. انت عارف انت عايز ايه مصنعيه والباقي تحطه هناك. خلاص، ده كان فيديو النهارده. حاولت بقدر المستطاع اعلمك ازاي ارص ترابيزتي، ازاي اناول الاله الجراح، ازاي ما اخطاش، وازاي اركز. دايما قلنا انا وشي للفيلد، ظهري ما يروحش للفيلد. انا بدات العمليه بتاعتي لو بره الغرفه في خناقه على الغرفه، ودنك وعينك تركيزك كله مع الجرح. انسى لما تعقمت، لبست فول ماسك بتاعك واوفر هيد واوفر شوز ولابس جوانتي، واقف مع جراح محترم واسيست محترم وعيان تحت ايدك، انسى اي حاجه ممكن تيجي في دماغك، تركيزك كامل 100% على الجرح. اوعى الجراح ممكن يعني يحب يكتبك يعرف انت ممرض فعلا دماغك شغاله ومركز معاه، ولا انت بتسرح منه. يسحب فوطه يقول لك هات فوطه مثلا نشف، انت مثلا بتجيب اله وسرحت عنه ورحت رايح تحت رجليه، وحصلت معايا قبل كده. ويعني انا فاكر مش هنساه والله، حطيت ايدي على الجرح قلت له والله ما هتقفل الجرح، ولو فيها ان انا هنأذي على الحركه اللي انا عملتها دي. وبعد العمليه حياني جه خدنا جنب قال لي تركيزك كويس. كنت فرحان قوي جدا، مع اني اخطات قبل كده كتير وكنت مبقاش مركز، بس هو حب يختبرني وقال لي انت معاك كام فوطه؟ قلت له كان معايا داخل ب4 مثلا. ال4 بتوعي دول اخرج بيهم، دخلت ب5 اخرج ب5، 10 اخرج ب10. ثبت، ركز دايما انا واقف في الفيلد بتاعي، بناول الاله ازاي، واقف ازاي، وهتعامل ازاي. ده كده كان فيديو النهارده عن ازاي ارص الالات وازاي اناول الاله للجراح. اتمنى الشرح يكون عجبكم ان شاء الله.
الفيديو الجاي هنتكلم فيه عن بقى جهاز التخدير بالكامل، وكده نكون وصلنا لحوالي 16 فيديو على الفيسبوك. فلو انت على الفيسبوك ما تنساش تعمل لايك وشير للبيج بتاعتنا وتاج لكل اصحابك خليهم يستفيدوا زيك. احنا بناخد ايدك كده لسلم العمليات من الصفر خالص لحد ان شاء الله توصل معانا لمستوى كويس جدا، او نوصلك لانك تنزل مكان وتقف على رجليك. طيب ان شاء الله برضه لو انت على اليوتيوب تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. ان شاء الله نشوفك في الفيديو القادم. انا مصطفى جلاله واتشرفت بيك. سلام.